الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد، وترحم على محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك قاضي الحاجات، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنك قبضت روحه فارحمه بفضلك ورحمتك. اللهم إنه محتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا، وأنت أعلم به منا. اللهم احشره مع أوليائه محمد وآله الطيبين الطاهرين، وابعثه محمودا عندك يوم القيامة. اللهم بحق محمد وآل محمد أنزل عليه رحمتك وفضلك وعافيتك ورضوانك وغفرانك، واغفر له ولنا بحق محمد وآله إذا توفيتنا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب